من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أدخل الميت القبر مثلت له الشمس عند غروبها فيجلس يمسح عينيه ويقول دعوني أصلي. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: المرأة إذا صلت خمسها وصامت شهرها وأحصنت فرجها وأطاعت بعلها فلتدخل من أي أبواب الجنة شاءت. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: قال الله تعالى: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ليسلط على الكافر في قبره 99 تنينا تلهسه وتلدغه حتى تقوم الساعة. لو أن تنينا منها نفخ في الأرض ما أنبتت حذرا. وقال شاعر: موت كأس كل نفس شاربه، موت كأس كل نفس شاربه، قبر بيت كل نفس داخل. محمد نے آ کر کفر کو مٹھایا، محمد نے آ کر کفر کو مٹھایا، کفر کو مٹا کر صداقت اٹھایا. بر محمد میرا سلام صد سلام، بر محمد میرا